اختلاف. للشاعر اليوناني يانيس ريتسوس، ترجمها علي المرجرية، عامر كامل السامرائي. هنا كثير أشياء علينا نسيانها بالحجر. هنا كثير أشياء علينا نسيانها بالحجر. هنا كثير أشياء علينا نسيانها بالهجر، فلا نافذة هنا نتطلع منها إلى البحر، والنظر إلى البحر من نافذة مختلف يا حائفة، والنظر إلى اليم من نافذة مختلف يا حائكة. ليس كالنظر إليه عبر الأسلاك الشائكة، صوت طفل، صوت طفل بعد وقت الظهيرة من ثاني. لا يمكنني سماع بعد الآن عن زيتون ورمان. امرأة عند عتبة دار شرط أمان، والبيت وآل المنزل أين صاروا دون عنان، والخزانة مليئة بملابس شتوية على من ترسي، والصمت أدبل غرسي بحزن، والصمت أدبل غرسي بجرن تناثر حب درسي. ما الذي أتساقط من ساعة الحائط على الكرسي، والخزانة مليئة بملابس شتوية على من ترسي، والصمت أدبل غرسي بجرم تناثر حب درسي. الذي يتساقط من ساعة الحائط على الكرسي، وظل ظل يد صديق لو يمسي حال ما تشظى همسي، حال ما تشظى همسي يا ذو العزالة. يا من يضع زهرة في كأسي، أين صارت بعهد دهس عن نحسي؟
وليلة السبت الماردة وعين الحاك الشاردة فوق حافة النفدة وليلة السبت الماردة وعين الحاك الشاردة فوق حافة النافدة الباردة والقط ناهب لحم وشحم في غسق مساء دون رحم بلون قتامة الدجال والصبغات والمدببات والصبغات والمذيبات وهو يستخدم أيضا يستخدم أيضا كمطهر ومبيد الحشر في كرات النفالين يتمشى على سطح المنزل المقابل صنور أسود صنور أسود البتل يتمشى على سطح المنزل المقابل صنور أسود البدلة من الضواحي في محاجز عيني يتمشى على سطح المنزل المقابل صنور أسود البدلة من الضواحي في محاجر عيني قطرتين من العزلة هذا الهر الأسود الحزين على سطح المقابل هذا الهر الأسود الحزين على السطح المقابل يتمشى بهدوء غريب عند الغسق بين حابل ونامل وينخس بذيله القمر الأبيض فاغرا عيناه فاغرا عيناه هذا أيضا نسيناه فالبرد قارس هنا عند المسائيات وألف يا هو ألف فالعزلة تعشعش في ظل الخوف ومن المداهم عساه والخوف يكمن في النار ويحرقها الفرق كسائر الناس بينما يلعب الموت المرض مع الحراس المتربعين على الأرض غرف حراسة الأجناس المتربعين على أرض غرف حراسة الأجناس حتى الهرارة هناك مختلفة من الأساس متوحشات متوحشات مكسورات صامتات لانعدام إحساس لا تفرك رؤوسها لا تفرك رؤوسها بأدرعها يا لبعد قياس وإنما تتبختر عند ركبنا باحثة عن أكياس عن الموت وعن الحزن تبحث عن الأسرار عن الموت وعن الحزن تبحث عن الإصرار والانتقام من مبيد بذور الأحرار تبحث عن الصمت عن الحب
الحب باختصار وتبحث عن الحياة وتبحث عن حياة في أعيننا كاشفة طي إدمار وتبحث عن حياة وتبحث عن الحياة في أعيننا كاشفة طي إدمار تلك التي لا يداعبها أحد باقتدار تلكم التي لا يداعبها أحد باقتدار